ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير، واهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. النهاردة انا حابب اتكلم عن موضوع كنت اتكلمت عنه قبل كده في فيديو للمبتدئين. لكن اتكلمت عنه باختصار. النهاردة هتكلم عن الموضوع ده بالتفصيل. الموضوع هو ازاي نوصف حاجة حصلت في الماضي، بس من فترة قصيرة قوي. يعني مثلا حاجة حصلت من ثواني أو من دقايق أو من بالكتير من ساعات قليلة في الماضي. يعني بالظبط زي ما بنقول بالإنجليزي I have just done something. تمام. إزاي نقول كده بالعربي؟ طبعا في اللهجة المصرية. في مصر بنستخدم لسه زائد اسم الفاعل. تمام. طبعا انا كنت عملت فيديو قبل كده عن اسم الفاعل. هتلاقوا اللينك في الوصف بتاع الفيديو ده. بس انا حابب اشرح اسم الفاعل اكتر في الفيديو ده. اسم الفاعل هو بالظبط زي صفة. تمام. يعني مثلا بالنسبة للأفعال الصغيرة زي الفعل كتب، اسم الفاعل بيكون كاتب. يعني بنزود حرف ألف بعد الحرف الأول من الفعل في الماضي. يعني كتب، كاتب. على فكرة كاتب يعني رايتر، يعني هو طبعا الشخص اللي بيعمل الحاجة دي. عمل، عامل. تمام. طبعا عامل على فكرة يعني worker بالإنجليزي. آم، عرف، عارف. تمام. وطبعا عشان اسم الفاعل في النهاية هو زي صفة، فلو بنتكلم عن بنت بنستخدم المؤنث، يعني كاتبة، عاملة، عارفة. تمام. ولو بنتكلم عن مجموعة من الناس بنستخدم الجمع، يعني كاتبين، عارفين، عاملين. تمام، وهكذا. فخلينا نستخدم شوية أمثلة مع أفعال قصيرة. يعني مثلا أنا لسه كاتب النص. تمام. أو هو لسه عامل شاي. تمام. أو ممكن أقول مع الفعل مثلا أرى أو يقرأ. آه، هي لسه قارية الإيميل. طبعا هنا أنا استخدمت مؤنث تاء مربوطة علشان هي طبعا مؤنث. وطبعا اسم الفاعل زي ما قلت هو زي صفة. فممكن نقول مثال تاني. آه، أنا لسه عارف دلوقتي. تمام. أو هم لسه شايفين المدرس بتاعهم من ساعة. تمام. فهنا طبعا بنستخدم لسه زائد اسم الفاعل عشان نوصف الحاجة اللي حصلت من وقت قصير جدا. آه، بالنسبة للأفعال الكبيرة شوية، يعني مش الأفعال اللي بتتكون من 3 حروف في الماضي. يعني مثلا فعل زي يخلص، خلص أو يخلص. طبعا بالإنجليزي to finish. فلو مثلا أنا عايز أقول I have just finished the lesson مثلا، فبقول أنا لسه مخلص الدرس. لو بنت هتقول أنا لسه مخلصة
الدرس. هنا طبعا مختلف. اسم الفاعل بالنسبة للأفعال الكبيرة بنستخدم الفعل، يعني بنجيب الفعل في المضارع، يعني مثلا يخلص بس بنشيل حرف الياء بيبقى، وبنستخدم حرف ميم مخلص. تمام. يعني مثلا خلينا نفكر مع بعض في الفعل مثلا يستخدم أو استخدم to use. فلو أنا عايز أقول I have just used the website مثلا. تمام. فهنقول إيه؟ أنا طبعا لو أنا طبعا أنا هستخدم المذكر، فهقول أنا لسه مستخدم الموقع. تمام. يبقى هنا أنا استخدمت يبقى يستخدم اسم الفعل هيكون مستخدم. أنا لسه مستخدم الموقع. لو بنت هتقول أنا لسه مستخدمة الموقع. تمام. ممكن نفكر في فعل تاني، أي فعل كبير، يعني مثلا الفعل يتفرج، طبعا to watch. مثلا ممكن أقول أنا لسه متفرج على الفيلم ده. لو بنت هتقول أنا لسه متفرجة على الفيلم ده. فدي الطريقة اللي بنستخدمها عشان نوصف حاجة حصلت في الماضي، لكن من فترة قصيرة أوي. طبعا أتمنى الفيديو يكون مفيد ويكون عجبكم، وأشوفكم الحلقة الجاية.